السلام عليكم. والعواشر هادي وليلة القدر يلا دازت البارح، وباقي حنا في العواشر وعلى وضويا وعلى صيامي، يلا فرقت الصيام. شوفوا هذا سميتو كتاب الله عز وجل، القرآن الكريم. شفتوه؟ هذا كتاب الله عز وجل، ماشي اي واحد يهزو، خصك تكون نقي ونظيف باش تهزو. يا ربي تسمح لينا. شوفوا، اقسم بالله العلي العظيم، اقسم بالله العلي العظيم، واقسم بالله العلي العظيم اما باقي ندير الخير شي مغربي او مغربيه. اخر خير درتو هو هاد السيدة اللي معايا، وغتكون اخر وحده غندير فيها الخير. اقسم بالله وبهذا القران باش كنحلف وبالله عز وجل، وكما قلت لكم على وضويا وفي هاد العواشر وليلة 27، وهذا الفيديو غنخليه à vie. والله وثم والله وثم والله اما باقي ندير الخير في شي واحد، اما باقي ندير نعاون شي واحد، اما باقي ندير العملية لشي واحد، اما باقي نعقل على شي واحد. عندك فلوس مرحبا، ما عندكش فلوس ما تدورش من جهتي. تلقاني في الزنقة ما تسعانيش، ما غنعطيكش. تدخل علي في الانستغرام او تيك توك او الواتساب تسعاني، ما غاديش نعاونك. اقسم بالله العلي العظيم، يا ربي يا ربي وهز كفوفي، يا ربي تسمح ليا. الخير اللي غنديرو نهار غنبغي ندير الخير غنمشي لافريقيا ونعاون الفقراء في افريقيا. اما العربي المغربي او اي جنسية اخرى، والله ثم والله ما ندير فيه الخير. وصلت فيا لهنا، اللي ندير فيه الخير يدور عليا. ال ticket ديال الطياره، العمليه، ال shopping، كلشي ويدور عليا. دابا انا ديال الموسخ هو ومراته موسخين، موسخين طيارتهم بماكلتهم بعمليتهم اللي تقامت عليه ب5 المليون. علاش؟ حيت السيدة البارح درت ليها ال shopping هي ولادها وولدها، حيت يتيمه. ناض كيهضر عليا حيت علاش ما تهضيتش فيه. مصيفط ليا audio قال لي حنا كاع ما كبرتي بينا كيما كبرتي بهاديك. علاه انت مستواك بحال مستواها؟ توصل ليها نتايا؟ انت توصل لهاد السيدة لا في النقاوه، لا في التعامل، لا في الضحكه، لا في انت ديوتي، انت ديوتي كديت مراتك في السوشيال ميديا وجيتي بغيتيني انا ندير فيك، نشري لك وندير لك. انت راجل عندك الكتاف، نوض ما تسعاش بديك الموسخه اللي عندك، هذيك الموسخه اللي عندك، ديك الغليظه، ديك البقرة اللي نقصات من 141 كيلو حتى ولات فيها 115 كيلو. ودابا جيت تقول العملية فاشله. العملية فاشلة هي ملي كيكون فيك 141 كيلو كتبقى في 141 كيلو ولا كتموت، ماشي من 141 كيلو ل 115 كيلو وباقي غادي تضعف. وعقلوا عليه، باقي غادي تضعف وباقي غادي تنوض وغادي تمشي وغادي تكون لاباس. ولكن ارى هذاك القران عاوتاني، هاد الوعد قطعته على راسي قسما بالله العلي العظيم، وباش كيحلفوا المسلمين وعلى وضويا، اما باقي نعاون شي واحد ما تحاولوش تصيفطوا لي عاوني. والله ثم والله اما باقي نعاون شي واحد. مادام وصلت بيا حلفت على القران، وفي ليلة العواشر هذه وفي ليلة 27 وحلفت على القران وحلفت بالله عز وجل، والله ثم والله اما نعاون شي واحد. يلا تهلاو في راسكم، انا نساوني. عندكم الفلوس مرحبا بكم، بحال كيجيو عندي ال clients كاملين. ما عندكمش قلبوا 6 9. الله يسهل على الجميع.